السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله وانتم تشاهدوا هذا الفيديو. وكدايرين وليداتكم؟ كداير معز عليكم؟ ياك لاباس عليكم؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ دايرين مع شي وليداتكم، مع شي قرايه ومع شي هاد الاضرابات وهاد الشيء. اي والله يسهل عليكم ويسهل على وليداتكم يا ربي. ونتمنى منكم تتبعوا لي هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يحفظكم، وتبارطاجيو وتخليو لي التعاليق، اي كلمة قلتها وعجبتكم ولا ما عجبتكم، المهم خليو لي التعاليق. المهم راني نتسناكم ونقرا التعاليق ديالكم واحد بواحد. الله يحفظكم لي ويخليكم كاملين المتتبعين ديالي داخل المغرب وخارج المغرب. كنشكركم كاملين اللي متبعني واللي ما تبعنيش، واللي قديم داخل عندي في القناة واللي يلاه جديد دخل عندي في القناة كاع، الله يحفظكم لي ويخليكم يا ربي ويسهل عليكم. واليوم جيتكم في واحد الموضوع، كنهضر معكم في واحد الموضوع، وانا راه قلت لكم تخليو لي التعاليق ان شاء الله. نتمنى ما غاش تبخلوا عليا، ما غاش تخلوا اختكم بلا تعاليق ولا شي حاجة، يعني ضروري تردوا عليا. وغادي ندخل معكم في واحد الموضوع، غادي هذا الشيء اللي راه هاد الخبر راه كاملة في المغرب وخارج المغرب، كلشي هاد الخبر راه انتشرت في الدول كلشي، وفي المغرب في هاد الاخبار ديال مي نعيمه، هي واختها. هادشي اللي وقع راني بحال تعجبت له، بحال اي انسان كيضر في خاطرو كيبقى فيه الحال علاش زعما هادشي وقع، ولا شي واش ما كاينه رحمه، واش ما كاينه شفقة، واش ما كاين، ما عرفتش انا كيفاش هادشي. غير العائلة بيناتهم وداروا هادشي ما عمرني شفتو، ما عمرني سمعتو اللي دار فيه عائلته هكا وفي اختو ولا في خالتها ولا في، ما عمرني انا شفت هادشي تا شفتو دابا. يعني تعجبت وبغيتكم نتوما تشوفوا معايا وتردوا عليا بالتعاليق. يعني واش الشيطان كيحضر، واش غير بنادم هكا كيوقع له، واش ما عرفتش انا كيفاش هادشي توقع. مي نعيم هي اختها ماشي مزيانين مع بعضياتهم من شحال هادي، يعني دايرين ديك القناة وهذيك تعايرها وهذيك تعايرها وهذيك تعايرها حتى لحقوا مشكلة كبيرة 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 بزاف. يعني هادشي ما خاصوش يكون، يعني وحده فيهم كان على وحده فيهم ما تردش على الاخرى، واخا تقول هذيك تعايرها ولا ديك منها الله. يعني راكم كاع راكم خواتات وراكم كاع خوت وراكم كاع حنا كاع راه خوت المغاربة، كلشي حنا خوت. الاسلام ما كاينش اللي راه ماشي خونا ولا كاين غير ما كنعرفوهاش، ولا شفنا شي حد راه حاط عليها ولا شي حد كيضربها ولا شي حد عايرها ولا شي حد، ما كيبقاش فينا الحال، كنصحوهم كندخلوا بيناتهم خيط ابيض، يعني ما نخلوش هكا. يعني هذه هي اختها، يعني شوف اسمو وقع ما لحقوا حتى المشكلة كبيرة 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 بزاف. انا ما غنعاير لا هذه ولا هذه، يعني الشيطان حضر بيناتهم والله يهديهم ويراجع بهم، ونتمنى هذا الشيء ما يعاودش يوقع عاوتاني مرة اخرى. يعني امي نعيمه هي دابا هي واختها، وملي وقع داكشي اللي وقع وهي داك فاتحة القرويه اختها اللي هي اخت امي نعيمه جاية من مراكش، يمكن جاية تشوف امها كانت مريضه، وقالت لها نجي نشوفك وغادي نديك الطبيب، قالت لها المهم اجي عندي شوفيني ويكون خير ان شاء الله. وجاية هي وبنتها يمكن، المهم هي وبنتها اللي راه مكلاو الدق. فاش لحقوا عند ميمتهم هذيك حفصة بغات تشوف جداتها، ايوا جداتها، ونعيم فاتحة القرويه جاية تاهي تشوف امها، جاية نسال والرحيم. يعني ملي مشات الحج ما جاوش، ما عيطوش ليهم، ما خبروهمش، ما بغاوش يجيو، يعني ما متفاهميش بيناتهم، ما بغاوش يجيو، ما فيها باس. يعني حتى من بعد وجات يديروا حجه وزيارة يطلعوا عليها، هي راهي مريضه ويباركوا لها الحج وكلشي. يعني هي راهي مشات للحج، الله يجعل كلشي مغفرة الذنوب، الله يسمح ليها والله يغفر ليها، وراهي مرا كبيرة مسكينه وما لاحقة حد بالعيب، وجالسه في دويرتها ما مصدعه حد، ما جالسة عند بناتها، ما جالسة، يعني كيجيو يطلعوا عليها اللي بغى يجي يطلع عليها يجي يطلع عليها ولادها وبناتها، اللي بغى يجي يشوفها يجي يشوفها، جالسة في دويرتها حامده الله شاكرة، ما خاصها حتى شي حاجة. مشات للعمرة، مشات غسلت عظيماتها كما كيمشيو الناس، كما كنقولوا حنايا كما كيمشيو الناس كاع يمشيو للعمرة، يمشيو للحج، يمشيو كاع اللي عنده باش يمشي يمشي. الهلا يحرمنا من داك البلاصة، الهلا يحرمنا من الحج، والهلا يحرمنا من العمرة، والهلا يحرمنا من اي حاجة، الهلا يحرمنا نطلبوا سيدي ربي غير يعطينا مناش نعطيو. كنصدقوا علاش بدينا وكنعطيو علاش بدينا وكنصليو، يعني هادشي هو المهم. ايوا ندخلوا في الموضوع. يعني امي نعيمه ملي ميمتها مسكينه قالت للراجل بنت اختها اللي هو حميد، قالت ليه تسقيلي، سقى ليها هي في البادية غير بوحدها. ملي سقى ليها قالت لي راه جاية عندي بنتي، هي وبنتها جايين يشوفوني، جايين يزوروها. يعني قالك هو ما دار فيها والو، يعني قال راها جاية، يعني هما اسمو داروا وجدوا، يعني قالوا صافي ملي راه جاية فرصة هذه، صافي وجدوا روسهم وجدوا داك. غير هي جات وهما مشاو قالك هجموا عليهم وهرسوا عليها السقف من الفوق القصدير، وطيحوا الياجور وطيحوا، يعني هجموا على امي زهره اللي بنتها جات تشوفها هي وحفيدتها، جات تشوفها هجموا عليهم ودقدقوهم الدقديق دقديق. يعني جاو بنات امي نعيمه بجوج وجاو رجالهم وولد خت هذاك امي نعيمه اللي راهي ميته الله يرحمها وليها برحمة الله، خلات ولادها عزارة هكا وكبروا ولاو رجال، خلاتهم ولاد صغار وكبروا ولاو رجال. يعني هذيك راهي حناهم حتى هي راهي حناهم، هذيك خصهم يحترموها على الاقل يحترموها بينهم هما وديك خالتهم ديك فاتحة القرويه، عندهم مشكل بيناتهم حتى يمشيو يحلوا داك المشكل في المخزن، ولا يدخل شي حد بيناتهم، ولا يدخلوا شي حد هكا كبير بيناتهم ويتصالحوا بيناتهم. يعني ما يهجموش بديك الطريقة، هجموا بديك الطريقة بالعصيب. تعرف صحاب العروبية عندهم داك الهراوات وعندهم داك الشيء ديال الفيسان وديال البلاط وديال هجموا عليهم ودقدقوهم التقديق، راك شفتو كلشي في التصاور كلشي بعينيكم. ايوا قالك اللي دار الذنب يستاهل عقوبه. حنا ما غاش نعيبوا امي نعيمه ولا نعيبوا على، يعني الشيطان حضر بيناتهم، يعني ما خاصهمش يديروا هكا. هادشي ما نبغيو حتى واحد ما يبغي الخوه بحال هادشي اللي وقع. ونتمنى يكون الخير بيناتهم، ونتمنى الله يهديهم والله ما يعاودش هادشي يتكرر. ايوا من بعد ما بقاو طالعين هاودين في المحاكم، داك زهير شدوه ديك الساعة، حنا ما حاضرينش ما شفناش بعينينا، حنا كنسمعوا داكشي اللي كاين حنا قلناه. اللي كان الشيفور ديال امي نعيمه ومصور ديالها شحال من عام، هذه هو اللي مقاد لها القناة ديالها، وهي اللي هو اللي واقف معاها كما كتقول هي، هو دراعها اليمين. ايوا هو شدوه في البلاصة تشد، وعاد شدو منعم اللي هو راجل رجاء، وشدو مريم اللي هي راه عندها بنيه وعندها وليد. الوليد يمكن قالوا داوها دار الام، يمكن واش الوليد ديالها يبقى معاها، واش في شي بلاصة كتجي ترضعو، واش ما عرفتش. والبنية ديالها راهي بقات مع جداتها. واللي هو منعم حتى هو خلى بنيه ووليد، حتى هو راه مشى قال لك اللي دار الذنب تستاهل العقوبة. يعني نخزن لهلا يخطينا مخزن، ولا لهلا يخطينا حكام، ولا لهلا يخطينا، لهلا يخطينا مخزن، ولا لهلا يخطينا حكام. والله يجيبنا في الصواب ديما، والله يهدينا ويشافينا ويعافينا ويهدينا على بعضياتنا. هادشي راه منكر اللي شفنا هادشي، يعني هادشي ما خاصوش يتوقع. يعني اختها هذيك واش اختها هي تخلي بناتها يمشيو يديروا نسابها يديروا هادشي في اختها، يعني حشومه. راه اختها راه كبروا كاع خواتات، كبروا في دار وحده وترباو في كرش وحده ورضعوا بالزوله وحده وعاشوا في دار وحده، وجمعتهم ميمتهم وحضنت عليهم وما تاكلش هي حتى ياكلوها هما. شحال هادي كانوا كلشي قليل كلشي، يعني ما تاكلش هي حتى ياكلوا وليداتها وحتى ياكلوا بنياتها وحتى ياكلوا خبرتهم ودارت. وفي التالي نساو ديك كانوا خواتات هكا في الدار، نساو كيفاش كانوا كيتعاملوا بعضياتهم، نساو العراس ديالهم اللي حضروا بعضياتهم، نساو كلشي هادشي نساو. ولاو دايرين هاد القنوات، انت قولي لي فيا وانا نقول فيك، انت قولي في بنتي وانا نقول في بنتك، انت قولي في ولدي وانا نقول في بنتك، انت قولي في راجلي وانا نقول في راجلك. حشومه هادشي حشومه. بنادم هو يتقى الله شوية ويصلي ويعرف راه الموت كاينه، راه الموت كاينه، راه الموت حق علينا. يا امي نعيمه دابا ملي بنتها خرجت لها من الدار جات شوهتها كتقول هي خلات الوسخ وهي خلات هذه وخلات السطوله مسخين وخلات هذه وخلات هذه، كلشي وجه شوف الكوزينة وجه شوف هنا وجه شوف بلاصة الدجاج وجه شوف هذه، خلات الوسخ انا دايرة لها وانا عامله لها. دابا ملي مشات الحبس عاد ولات تقول لا انا راضية عليها وانا راضية عليها، في راهي مشات الحج، انا راضية عليها الدنيا والاخرة وانا فرشها بالرضا دايرة. وهي بنتك هذيك رضي عليها دايرة، ولكن ما تشوهوش بعضياتكم. حتى اختك هذيك رضي عليها، وهذيك امك حتى هي خصك عليكم بالاحترام. كتقولي ميمتي دعاتني، ميمتك راه المخزن جا شاف بعينه، امك ما مشاتش راها شاف بعينه، كلشي سمعناه كلشي شفناه كلشي. يعني امك راه تكرفستو عليها، يعني امك خلوها عليكم في الثقة. هذيك راه غير جدتكم تحترموها وتبوسوا راسها وتزوروها ايامات العيد، ايام عيد، عواشر، جمعه، نخلوها علينا في الثقة ونكونوا مزيانين مع بعضياتنا وهادشي اللي كاين. ايوا نتمنى من هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، ونتمنى تتبعوني من الاول حتى الاخر، ونتمنى انكم تخلوا لي ال like. والتعاليق ان شاء الله يا ربي. وهنايا هذا الفيديو كنطلبوا سيدي ربي، نطلبوا مغاربة هما يحنوا في بعضياتهم، هما تكون الشفقة بيناتهم. ونتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يستافدوا من الناس، يعني خاص بنادم يصير رحيم، والمرا كبيرة نزوروها وختنا نشوفوها، ما الجيران غير الجيران، الا كان شي جيران هكايا مساكن عيانين ولا مرات خاصنا نطلعوا عليهم ونزوروهم ونسمعها. عاد عائلتك اللي اختك ومربيه معاها واكله معاها وشاربه معاها وديروا هذا الشيء راه ما مزيانش. ايوا المهم هنايا الفيديو ديالنا سهلة، وبسلام عليكم، نتمنى انكم تخليو لي تعاليق ان شاء الله يا رب.